السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كما ترون هذه الجامعة الإسلامية بالمدينة المنورة، الجامعة التي لا تغيب عن الشمس، والجامعة عالمية وفيها حوالي 25 ألف طالب يتعلمون العلم والشريعة والعلوم. سبحان الله، يعني نعمة والله. هذه الجامعة في المدينة المنورة، جامعة كبرى. الآن نحن جولة داخل هذه الجامعة، وشوفوا الجمال، سبحان الله. شوف هذا المسجد، مسجد ابن باز رحمه الله، وهو الذي أنشأ هذه الجامعة. وابن باز رحمه الله كان مدير ومؤسس والدراسات القضائية. شوف هذه كلية الأنظمة والدراسات القضائية. أما هذا كلية القرآن، وهذا كلية الحديث الشريف والدراسات الإسلامية. هذا شوف وأما هذا كلية الشريعة، وهي أكبر كلية لهذه الجامعة. هذه العمارة يعني فقط بوابة لهذه الكلية، هذه العمارة. أما خلفيته يعني عمارة كبيرة جدا. وشوف هذا كلية الدعوة، كلية الدعوة والتخصصات. كلية الدعوة التاريخ الإسلامي والعقيدة والدعوة والثقافة الإسلامية. سبحان الله، يعني والله جهود مباركة والطيبة للمملكة العربية السعودية. كم هؤلاء ينفق على العلم والتعلم، ويطلبون الطلاب من الدول الإسلامية وغير الإسلامية، حتى أقليات المسلمين أيضا يأتي ويتعلم العقيدة والقرآن والسنة. سبحان الله. اليوم التاريخ 21 ديسمبر 2022. وشوف وأما هذا ملعب ملعب كرة القدم. شوف، وهذه ملعب لباسكتبال وكاراتي. وأما هذا الملعب لكرة القدم. ما شاء الله تبارك الله. هنا الاهتمام بالرياضية أيضا، يعني ما شاء الله الجامعة تنفق على الرياضية في لاعبين دوليا
وفي كأس العالم دولي، سبحان الله، في هذه الجامعة. شوف شوف جمال. هذه وحدات الطلاب، هاستلز. ما شاء الله تبارك الله، يعني كل النعم موجود في هذه الجامعة. شوف هذه الوحدات، والله عمائر فخمة جدا يعني، سبحان الله. شوف هذه العمائر. شوف هذه العمائر فخمة. وشوف هذه الطرقات الجميلة، والله مفروشات، سبحان الله، مفروشات جميل جدا. أنا الآن أدخل إلى وحدة 17. فشوف سبحان الله. شوف هذه المساعد، وهذه درج جميل، وهذه الساحة في وسط الوحدة. شوف هذه وسط الوحدة، فيها ساحة فارغة، وفيها شوف هذه النظافة. في يأتي يوميا الرجال وينظف. شوف هذه المساعد، بسم الله. طيب الآن أنا على الدور الخامس. شوف هذه غرف بطريقة جميلة. هذا مطبخ لطلاب الجامعة، وفي كل دور مطبخين. شوف هذا الجمال. وهكذا هذه الغرف الفارغة خاصة لغسالات وتغسيل الملابس وهكذا. فهذا أيضا في كل دور 4، في كل دور 4 مو 2. وشوف هذه دورات المياه، شوف سبحان الله. وهذه للاستحمام. شوف ما شاء الله، ماء حار بارد، كل شيء موجود، والله النعم. और यहाँ से मैं आपको एक और मंजर भी दिखाना चाहता हूँ। ये देखो, ये मंजर कितना खूबसूरत लग रहा है। और ये हर हॉस्टल से
आप सारे मदीना देख सकते हैं। ये देखो, ये सामने जबल उहद है। هذا هو جبل أحد الذي قال النبي صلى الله عليه وسلم فيه: جبل يحبنا ونحبه. فهذا هو جبل أحد. وهذه مواقف السيارات، سيارات الطلاب الجامعة. ما شاء الله هنا الطلاب أغنياء. وهذا قصر الملك. وهذه أمامكم جامعة طيبة. جامعة طيبة هذه مقابل جامعة إسلامية. شوف سبحان الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.